أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. من الآيات المتشابهات في اللفظ والكلمات الدالة على معان مختلفة في كتاب الله تبارك وتعالى، تصديقا لقوله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. والتنويع في التشابه في هذه الآيات المقصود به أن تؤدي إلى هذه النتيجة: تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. من تلك الآيات قول الله تعالى: ألم ترى، في سورة والفجر: ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ألا تراها متشابهة تماما ببدء سورة الفيل: بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. وهذا الاستفهام ألم ترى المقصود منه التشويق، والمقصود منه الانتباه، أن تنتبه لما سيلقى عليك من خبر هذا الأمر العظيم، وكيف كان فعل الله لمن طغى وتكبر. في سورة والفجر: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ماذا فعل الله بهم؟ هم الذين قالوا: من أشد منا قوة. هم الذين شهد الله لهم أنهم كانوا أقوياء أشداء، ومع ذلك حين قالوا: من أشد منا قوة، قال الله تعالى: أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. ثم بين الله تبارك وتعالى ضعفهم ومسكنتهم وهوانهم وسهولة ويسر إهلاكهم وهوان ذلك على الله تبارك وتعالى، حين قال: فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. فهؤلاء القوم الأشداء الأقوياء التي قال الله إنها لم يخلق مثلها في البلاد، أهلكهم الله بالريح، هذا الهواء البسيط الغير المرئي، الله سبحانه وتعالى جعلها عذابا عليهم. فليتأمل وليتفكر. فحين يقول الله لك: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، هو التأمل والتفكر، أن تعرف كيف يؤول أمر من كفر بالله وطغى وتكبر، ولو كان قويا شديدا بأسه فإن الله تعالى هين عليه هلاكه. أما في سورة الفيل فكما هو عنوانها، تكلمت عن قوم ذهب تيههم وكبرهم إلى أن هاجموا بيت الله الحرام وأرادوا أن يهدموه بفيلة أتوا به من بلادهم. أبرهة الحبشة من الحبشة جاءوا بالفيل، وكان أمرا غير معتاد عند العرب ولا يعرفونه. فيلة تمشي وتذهب وتسافر من جهة اليمن إلى جهة بيت الله الحرام لتهدم، حتى دخلوا إلى مكة. والوادي الذي أهلك الله تعالى الفيلة وأصحاب الفيل يسمى بوادي المحسر، وهو إلى الآن موجود في منى، ومن مر به أمر أن يسارع فيه لو عرف ذلك، لأنه هو الوادي الذي أهلك الله به أصحاب الفيل. قال تعالى: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل. كيدهم كان
منصبا على هدم بيت الله الحرام، ولم يعلم هؤلاء المساكين أن لهذا البيت ربا عظيما يدافع عنه قد توعد: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل مجموعات من الطيور الصغار ترميهم بحجارة من سجيل. قالوا إن كل طير كان يحمل حجرا 3 أحجار، حجرا بمنقاره وحجرين برجليه، فيرمي بتلك الأحجار أصحاب الفيلة فيخرق من رؤوسهم إلى الفيل إلى الأرض بقدرة الله تبارك وتعالى، فدمروا وسحقوا بهذا الطيران الرباني الذي يحمل هذه الحجارة من سجيل كما قال الله تعالى: وآل أمرهم كما بينت السورة فجعلهم كعصف مأكول. والمتأمل يرى الربط بين السورتين، أن الله تعالى أنهى في سورة والفجر بقوله تعالى: فصب عليهم ربك سوط عذاب، وأنه في سورة الفيل قال: فجعلهم كعصف مأكول. فهذه نهاية كل طاغ متكبر على الله تعالى، سواء كان راكبا فيلا أو راكبا دبابة أو طيارة أو أيا من هذه المصنوعات البشرية، ومهما كانت قوته ومهما كان سلاحه، فمن طغى على الله وتكبر نهايته الهلاك والخسران. وهذا هو الذي دل عليه قوله سبحانه وتعالى: إن ربك لبالمرصاد فلا تغفلن أيها الإنسان عن ربك فربك بالمرصاد لمن كذب به وكذب برسله. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما سمعنا وبما علمنا، وأن يجعلنا من العاملين به، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وأنزل فيه تبيانا تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عنه